يعني ما سدتك الاول انت ابو تخي. هذا شايب ومعذور. يقول ما عندنا شيبان. احنا حتى الشيبان اللي عندنا في الملاقه صبي. حبيبي معك من النجوم هذولا ما عليك خلاف. اعترف بالذبيحه ولا تهرج. والله ابشر بها. خلاص والله ان شاء الله نتعلق بذاك المعلاق اللي خبره ابو عبد الله ولا يهم. جاك خويك اللي جاي. ايوه يا لبيه لبيه لبيه. مرحبا. هو ما كان تبديل انتم يا الاثنين هذول، الله يعيني عليهم. الله يحييك، طول عمرك. كيف حالك؟ احسن الله عزاك، الله يجعله في جنة النعيم. الله المستعان، نرد الله. السلام عليكم. ارحب ارحب يا ابو سليمان. الله يرضى عليك. اسمح لي اسلم على مسموح عساني فداك. يلا. واعذرونا فن الاجواد عذاره يا لا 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 لا، واعذرونا فن الاجواد عذاره. الله يحييك. طيب والله ما قصر، هذا مسموح في كل شيء يا رجال. وحركنا شوي يا ابو عبد الله، هو بتخيل ما عليك الكلام، لكن يا مني احبهم ولا اقدر ازعلهم. طيب ارحب يا ابو سليمان، ارحب. احنا فرحنا نحسبها بيبدا الطاروق. لا محلي ولا جيناك ابو سليمان ولا لا لا بيجي عندي، بيجي عندي. طيب تعال اقعد نفداك. شلونك ابو سليمان؟ طول عمرك. شلون عيالك؟ مساكم الله بالخير. مساك الله بالنور. ايش الصدف الجميلة هذه؟ شلونك ابو سليمان؟ بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ولا تعبت؟ عساني فداك. يلا حيه. الله يرضى عليك. يا مرحبا والله. طول عمرك. الله يحييكم جميعا، ترحيب المطر والسيل. والله يجمعنا وانتم على